كذا كويس الخطة. دخلت ما حد انتبه لي ولا حد عرفني، متلطم. يا زين ذا الوجه، الله يدرق عليك يا ولد مزنه. بسم الله. ابوي امي بخاري الزغاليل اللي يحبه قلبك. بسم الله بسم الله. بالله حط طحينه لو سمحت. وترى صار عندنا شوايه بخاري. بسم الله. أجمل ما قيل في الوالدين يا أبو غازي. هات. يقول الشاعر: يا ربي أسألك الرضا وأسألك بر الوالدين. الله. رضاك يا فرد المهمين من رضا أمي وأبي، لهم علي دين كبير وله يوفيه دين، حتى لو أجي شايل الدنيا لهم وأنا حبي. اللهم وصي والرسول موصي الهادي الأمين. الله. في برهم واللي ما يكسب برهم ذاك يهبي. يا ربي ارحمهم برحمتك الوسيعة يا معين، واجعل مرضاتك وطاعتهم نصيبا من تعبي. قال المثل: تدام في عمرك مثل ما انت تدين، ما تفعل في والدينك فيك يفعل يا صبي. يالله جعل البيت ما يخلى من وجيه الاثنين، البيت ما فيه يقبله من دون زول امي وبي. الله الله وتسالم يا زق.